ومرحبا الساعة، مرحبا مليون. ابى اكتشف لعبة جديدة، ما بلعبها، قلت ما بلعبها اول ما ابدا، قلت بنكتشفها معاكم. شو to begin go to your PC، روح لكمبيوترك عند الباب، بطل الايميل على ال desktop، you've got mail. خلينا نشوف كيف نمشي. okay، عندي ايميل جديد. شو اندرويد الكمبيوتر؟ شو right click؟ بسوي كمبيوترات الحين لازم. okay، double click. لا، okay، simulator حلو هذا. عندي شو؟ welcome to your PC، شكرا انك اخذت الشركة هاي، مو في احسن وضع، ما قاعد تمشي. okay، الشركة عندنا فواتير، عندنا ما اعرف شو، عندنا شغل، تاريخ 1/1/2018. عندنا كمبيوتر نبغى نشيل من عليه، right click to pick up. وين مكتبي؟ هني. غايتنا والمهمة شو بنسوي؟ نشيل الفيروسات. PC كان بوت او اس. اوكي، ريموف نوت بلوكد ان. زين، ابى احطي اول شي شو؟ press P، press P to press power button. زين، كيف نركب جماعة الخير؟ plug in PC. okay، cable. بركب الكيبل. لحظة، ابى الف الشاشة. زين، لف الكمبيوتر بكبره يعني. okay، وين power؟ okay، خلينا نركب power، نركب ماوس، نركب keyboard مالنا. تعال انت. okay، انت wire الشاشة ركبه. okay، plugged in، nice. وين power؟ خلينا ندق power. شغل PC. انزين، exit. الحين نجلس على الكمبيوتر، دق طوالي. اد ريموف بروجرامز. زين، كيف اسوي له virus scan الحين يا جماعة الخير؟ Insert USB. عندي USB انا؟ وين USB مالي؟ لحظة، انا جبت العيد صح؟ هو لازم شوي عيد يعني. خلنا نشوف، خلنا نركب ساماننا كله، graphic card للشاشة. زين، وين ال USB مالي؟ USB. ابى اركب ال USB مالي الحين. الحين شغلة install. شو عندي بعد؟ thermal paste، compressed air. Compressed air، روم انظف الكمبيوتر. ما حطيت USB مالي صح. محل كمبيوترات يوم تروح عنده اول شي يسوي شو؟ يحط لك هذا. اول شيء يبغى scan virus، virus scanner، دق scan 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 scan. تقول لي افتح اندرويد جديد، you must restart. كل شيء restart كله. مش shut down، ابغى restart. الحين راح علي restart. تعال مرة ثانية بسوي له سكان. ريموف بروجرام. نو، انا بثبته، ابغى اثبته. ليش ما عندي فاصل start؟ ليش ما عندي power button في الكمبيوتر؟ وبسوي restart. Restart now، yes. Booting Omega OS. من اوميجا بعد؟ حلو. ايوه، start scanning يا حبيبي. سكانر طيارة. Clean files. خيبة، files infected 447. شو كان ينزل هذا؟ شكله راعي torrent. You have removed all viruses and PC is ready to be returned to a client. Thank you. Goodbye. لا، خلنا نسوي له shut down. بخليه ال virus scanner، خل حق الفيروس مو مشكلة. ما شليت وايرات بروح ايش؟ سويت له shut down انا. okay، هذا كمبيوتر. Collect your reward. Now you have just need to collect to pay. Go to your email. زين، collect. دفع لي 100 بس. كم عندي فلوس؟ وين فلوسي؟ انا عندي 85. منو هذا بعد؟ Hi there, I want to say thank you for fixing my PC. It's booting faster has in years. شكلك جالس تنزل عليه من 10 سنين ويا وجهك ولا سويت اي شيء. هي قصية. طيب يعني I didn't realize your uncle gone away. Uncle, looks like business is in good hands though. Okay، حلو. بيض الوجه شوي عشان لا فيروس من على الكمبيوتر. يعني خلينا نزود كمبيوترات. انا بسوي كمبيوتر. زين، I need some more space back in my files. Could you install 500 GB HDD existing my drive, please? I'll bring it first thing. Payment 330. زين، بس اذا ابغى HDD وين؟ Shop، music player. عندي شيء؟ ما ابغى. Storage، HDD 500 جيجا بايت، SATA 3. عندي SATA 3 500 HDD، بس مش حاطين وايد منه يعني شوي يعني. زين، كم؟ 50. كم عندنا؟ 80. Add to cart, view cart, use delivery options, buy now. ما بشتري قطع الفاضي. خلينا نشيل كمبيوتره. It will take a day to arrive. Go to your shop on your PC and buy components. انا اشتريت already. انا اشتريت قبل لا. Okay، زين، الحين كيف ترى ثاني يوم؟ كيف اعرف متى ثاني يوم اصلا؟ في رقاد. You must be level 3 to build second workbench. You must be level 8 to build third workbench. Okay، نبغى نرقد يا جماعة الخير، نبغى ثاني يوم. Here and your okay، نطلع من ال workshop. عندي ثاني يوم دليفري، وعندي بس يوصل لي كمبيوتر. عندي the customer's PC is here, pick up, right? Okay, go to work. خلينا نشتغل، خلينا نركب كمبيوترات. Oops، money. حصلت كل هالكراتين حق 500 جيجا بايت. خيبة. تعالوا يلا، خلينا نعدل، نزود كمبيوترات. خلينا نزود كمبيوترات. لحظة. Install more using GB SATA cable. خلينا نركب كيابلنا كلها. لحظة، الحين استويت خبرة سيدة اركب كمبيوتر. HDMI. زين، ابغى display port انا يمكن. زين، الحين كيف افتش ال ريموف؟ هي ريموف سايد بانل. بطلت ال side panel. الحين شو يبغى هو؟ Install مرتين ايزون 500 SATA GB. Okay، نسوي install. وين؟ اوه، كل شيء هني. ها، عجيب عجيب. Install. زين، انا جالس اسوي شو اسمه incomplete case PC status. لحظة، Install HDD. هذا مكان. زين، Install. الحين هذا بيسوي لي شغلانة. انا جالس ابطل هذا الاولي ماله. يبا ريموف. خلنا نسوي ريموف حق هذا، ريموف حق هذا. شوف، اروم اركبه من هني. زين، صبر. مرة مسوي له close. ها، فتشيت كل شيء تراني. ايوه، في برغي هني، في برغي. الحين لحظة، انا فتشيت كل شيء. اها، لحظة، يمكن نطلع من هني. The hard drive is long. يمكن لازم اسوي ريموف حق هذا. نشيل هذا، نسوي install. ايوه، لازم نبطل ال side panel اللي ورا، بس يبالي SATA cable. يبالي كيف توصل hard disk من غير SATA cable؟ ما يستوي. هذا موصل في اللي فوق، صح؟ نبي نوصل wire جديد. Tools، graphic card، processor، power supply، cooling، PC parts. هذا بنركبه من عقب، مو مشكلة. بس كيف اسوي plug حقه؟ كيف؟ وين ال plug؟ Unplug motherboard. مرة ثانية، لحظة، ما عندي سامان اصلا، ما عندي سامان، بس هذا خلنا نركبه هني. ليش اركبه تحت حق المسكين؟ ليش اركبه مكان تعبان؟ بس انا احس انه ما بيشتغل، احس انه ما بيشتغل بصراحة. تقولوا لي، انا اقول لكم ما بيشتغل لانه ما في wire مشبوك. كيف جالس اركبه انا بدون wire؟ ما اعرف. خلينا نركب الشبك ماله، خلينا نركب هذا، نركب هذا، شوف يشتغل. خلينا نشوف. Error، no boot drive. خربت الكمبيوتر. خربت الكمبيوتر، خرب الكمبيوتر حبيبي. ما في cable. Okay، cable connect. ايوه، بعد في cable management. Connect case part. عندنا نركب ال USB ات مالنا. Power، HDMI، ركبناهن. زين، الحين install PC parts. Okay، ممتاز. بس خلينا نسكر ال case، لازم شغل تيكي. تعال، اوه شغلناه. شو كان بعد لازم نسويه؟ لحظة، PC boot، leave by door. زين، بشله، ما سويت له shut down. زين، عادي يا حبيبي. وصلنا الكمبيوتر. هنستعمل نشوف ايميلات شو عندنا اليوم. موضوع طويل. Hello، help. Help. Could you have looked to my PC, please? It isn't running as it would be when first I bought it, and I have probably not been taking the best care of it. It looks dirty. Could you give it once over if I'll bring it around tonight? Accept and transit. Nice. كم يبغى لين يوصل لي؟ لحظة، هاي بيركب GTX 970 من 500 وشي، يبغى فلوس. انا كم عندي فلوس؟ 5. خلنا نشوف الريال هذا متى بيوصل. زين، كمبيوتر. كلين دست، ريموف فيروسز. اوكي، بس هذا replace graphic cards، install GeForce GTX، GeForce ها 970، يبا gamer or better، يبا 500 هو. Graphic cards يا حبيبي، random، ما نبغى. يبا يبا شين ها GeForce 970. كم سعره؟ 200 وخردة. بس انا ما عندي فلوس اصلا، راس مالي 5 دولار تراها، ما عندي فلوس. 4 GB frequency، نسوي له overclock بعد ولا نسوي له؟ شوف، ها ما يب كمبيوتره. انا بشوف باكر كيف الشغل. ها باكر بيشوفه. يا ليتني طلبت الاثنين في نفس الوقت. تبون صدق؟ سكان بوت درايف، ريموف فيروسز. هذا ما سويت collect payment انا. لحظة لحظة، عادي، هي اول game نلعبها نحن. لحظة، وين صار؟ More space in my computer، collect. اخ، عندي فلوس الحين، عندي فلوس، عندي فلوس وما سويت سالفة. زين، خلنا نخلص شغل اليوم اول شي. Okay، عقب بنطلب سامان حق. يخرب بيتك، يخرب بيتك، هذا شوي وسخ، يخرب بيتك. انا ما قريت شو مكتوب بعد. ملتعن الكمبيوتر. يخرب بيتك. يعني مش بس وسخ، ملعون سلسبيله هذا. شوف شوف كيف فكرت، شو فيه؟ ما يبغى يعلق، ما يعرف ينظف الخايس. اخذ لك هذا ب5 درهم ترى. ها شوفوا كيف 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 رد نظيف. يو، رد شي مرتب، رد شي مرتب. خلينا ندق self. وين power button مال هذا؟ هني. زين، هذا ريموف بروجرامز. نسيت USB مالي. وين USB مالي؟ Install USB drive. خلنا نحط برامج crack كلها. هذا ريموف فيروس سكانر. يلا، yes، restart. بيكون عندنا شغل حلو باكر، بزيد عنا الشغل شوي. PC scanner، start scanning. Scanning، تصليح. الحين متى بركب كمبيوترات انا؟ 440. هذاك 447 كان صح. Time lapse 3 seconds. Your PC is monitored and protected. Thank you. Exit. ما بسوي له حتى shut down، بسحب عليه، اروح خلاص. بس شي يبالنا install. وين الباب؟ سكر براغي على اساس ما يتكسر عليه في الدرب. ريموف يو اس بي مالي. هو المفروض نسوي نحن ريموف حق كل شيء ترى، بس اسحب عليه exit. بس شيل الكمبيوتر وتوكل لان وقت الحلقة خلص. تعال، accept، accept، collect. هذا عدلناه. انزين، I'm very good with computers. Mine isn't working. Running slower. ها شو يبا؟ Replace air cooler. كم عندي؟ لانه اذا بشتري upgrade to 16 GB of RAM، لان شوفوا، اذا الحين انا بشتري graphic card ب265، كم بيتملي؟ بيتملي 100 وخردة. وين ال memory؟ نبى 16 GB RAM، 16 GB، يعني يبالي 25، 25، 25. Upgrade to 16 GB of RAM. اي نوع يبغى؟ Currently got 2 GB and 4 GB slots in my. She needs 16 GB. I have currently got 2 GB and 4 GB RAM slots in my motherboard. Thanks. لحظة، بسوي هذا بس وبسوي هذا. لا، هذا ما بسوي. هاشي replace air cooler. Air cooler بيكون رخيص، ما بيكون. يبغى air cooler معين. لحظة، ما يبغى air cooler معين. خلينا نركب له واحد رخيص عيال. ها 20، 20 socket. بنركب له شيء عقب. 35، 10. Case fan، case fan ما نبغى. Air cooler نبغى AM 3 socket. AM شو socket عنده هو؟ لا، هاي ال universal يركبون على اكثر من socket. شوفوا AM 3، AM 4، AM 3 plus، FM 2. زين، شو كمبيوترها؟ Think I can hear fan. It lives on the floor. My dusty office. I hope it's not all clogged up. The cheapest one. يبا the cheapest air cooler. 10 دولار، ما في غيره. زين، هذا بنخليه الحلقة الجاية. تصليح الكمبيوترات سالفة طويلة. ابى رايكم في الحلقة، ابى رايكم في اللعبة. انا بكملها كم من حلقة الصراحة واشوف رايكم فيها. بركب كمبيوتر جامد. بنفتح كم من طاولة workbench الصراحة، كم workbench، بنركب كمبيوترات. فنشوفكم ان شاء الله في حلقة قادمة على خير من لعبة تصليح الكمبيوترات.